السلام عليكم. أهلا فيكم بفيديو جديد. شو الأسباب اللي بتخلي الرجل يبتعد عن المرأة اللي بيحبها أو يهرب منها؟ هذا السلوك بيشكل فضول أو 100 علامة استفهام بالنسبة للفتاة أو للمرأة، أنه هذا الرجل يختفي بفترة من الفترات أو بيهرب منها، خلينا نقول، أو بيبعد عنها وهي ما بتعرف ليش. وبتبلش تسأل حالها كتير من الأسئلة، مع أنه هي بتكون متأكدة من مشاعر هذا الشخص تجاهها، ما بتشوفه غير فجأة اختفى. بهذا الفيديو رح أشرح لكم 6 أسباب رئيسية بتخلي الرجل أو الشاب يبتعد عن المرأة اللي بيحبها أو يهرب منها. تابعونا للآخر. أهلا فيكم من جديد. شو هي الأسباب اللي بتخلي الرجل يهرب أو يختفي من العلاقة فجأة بدون سابق إنذار أو بدون أي سبب كان؟ في 6 أسباب رئيسية وكتير من النساء بيجهلوها لأنه هن بيجهلوا طبيعة الرجل. أول سبب معنا شعوره بالضعف. الرجل وقت بيحب المرأة من قلبه فبيشعر بالضعف. يمكن تستغربوا من هذا الشيء، بس هذا شيء حقيقي. لهيك هو وقت بيحب من قلبه وبيبلش تتطور مشاعره تجاه هاي المرأة، فبيبلش يخاف وبيبلش يعمل حواجز عاطفية بينه وبين هاي المرأة، أو بيتحجج إنه هو مشغول بالعمل أو بأي إشياء تانية لحتى يهرب وياخد هيك فترة صغيرة. وهون بيلعب دور المرأة إنه هي تطمنه وتحسه بالحب، وإنه تفهمه دائما إنه أنا بحبك مثل ما أنت بتحبني، وتقدره وتهتم فيه قدر الإمكان لحتى هو يطمن ويحاول يشيل أو يتخطى هذا الضعف اللي عم يشعر فيه. أما السبب الثاني وجود مشكلة عندهم. الرجل وقت بيكون في عنده مشكلة أو حاسس بضغط معين، بتلاقيه جهز حاله ودخل على الكهف تبعه، إنه أنا عندي مشكلة ما عم بقدر لاقي حلها، شو بدي أعمل؟ بتلاقيه انعزل عن كل الناس ودخل على الكهف لحتى يقعد يفكر يحل هي المشكلة أو يخفف الضغط عن نفسه. فبهاي الفترة بيختفي هو بدون سابق إنذار، والفتاة بتبلش تسأل حالها مليون سؤال. بهاي الفترة لازم تتركيه يرتاح ولا تقربي لعنده على الكهف، خليه يحل مشكلته ويظبط أموره، بعدين بيرجع لعندك مفعم بالحب. أما السبب الثالث معنا فهو الحرية. الرجال بطبعهم بيميلوا للحرية أكثر من النساء، وهذا الشيء بيخليهم إنه هن وقت يدخلوا بالعلاقة بيحسوا حالهم إنه هن فقدوا ذاتهم وما عم يقدروا ياخدوا حريتهم أو يمارسوا هواية معينة بيحبوها أو يطلعوا مع أصدقائهم. هذا الشيء بيخلي الرجل إنه يفقد ذاته أو ما بقى يحس بذاته أو كيانه المستقل وقت بيدخل بالعلاقة. فهذا الشيء بيؤدي بالنهاية إنه هو يهرب أو يختفي لحتى يقعد مع نفسه ويحس بهي الذات تبعه، لأنه هي الأساس بتحديد علاقته مع هي البنت أو الفتاة. أما الشيء الرابع معنا فهو الخوف من الالتزام. في كتير من الشباب بنشوفهم أو الرجال حتى عندهم فوبيا الالتزام، ومثل ما حكينا الرجل بطبعه بيميل للحرية، وحتى يمكن يكون الشاب ما بهالعمر اللي قادر يتحمل التزام الحب، لأنه الحب مسؤولية والتزام وبعدها خطبة وزواج. فهيك انت وقت تضغطي عليه بتبلشي بتضغطي على العلاقة بنفس الوقت، فهو بيهرب لأنه ما تعود يتحمل الالتزام ولسه ما تعود على هي العلاقة. لهيك حاولي ما تضغطي عليه، ولازم تعرفي أنه هو لازم يحب الالتزام لحاله لحتى يصير بعدها خطبة وزواج. أما الشيء الخامس معنا فهو كثرة الضغط. المرأة وقت تدخل بعلاقة حب مع الرجل بخف الضغط عندها على عكس الرجل. يمكن تتفاجئوا بهذا الشيء. الرجل وقت بيدخل بعلاقة حب بيرتفع عنده الضغط دائما، الضغط النفسي والضغط من جميع النواحي. فلهيك بيحاول هو دائما انه يبتعد بهي الفترة اللي بيكون هو فيها مضغوط لحتى ما يورجيكي صورته السيئة، خلينا نقول، أو مشاعره
السيئة اللي موجودة جواته. فلهيك بيحاول يبتعد عنك لفترة من الفترات ليقدر يشحن حاله مرة تانية. وهذا موجود بكتاب الرجال من المريخ والنساء من الزهرة. هذا الموضوع وقت الرجل بيتعرض لضغط كثير من المرأة بيهرب لحتى يقدر يشحن حاله مرة تانية ويرجع لعندك بطاقة جديدة ومفعم بالحب والنشاط. أما الشيء السادس معنا والأخير فهو الملل بالعلاقة. المرأة بتفكر إنه الرجل إذا شاركته كل تفاصيل حياته وهمومه وكل شيء، فهذا الشيء بيكون إنه هي عم تقرب منه وعم تزيد العلاقة قربة أو حب، مثل خلينا نقول. لكن هذا الشيء مو صح بالنسبة للرجل نهائيا، لأنه هذا الشيء رح يولد عند الرجل روتين وملل بالعلاقة، لأنه الطبيعة الأنثوية تختلف عن الطبيعة الذكرية. فلهيك حاولي انه انت اذا عندك هواية معينة تمارسيها، اذا تشوفي اهلك، تنشغلي بجامعتك، تنشغلي بدراستك، تنشغلي بشغل معين عم تمارسيه، لحتى اذا رجعتوا تحكوا مع بعض يكون دائما في هي المتعة والنشاط والحيوية بالعلاقة. بالعكس انا بشوف الصح انه اي اثنين اذا ببلشوا بيحسوا الملل بالعلاقة لحالهم لازم يبعدوا عن بعض ويرجعوا يقربوا لحتى يحافظوا على هي الوتيرة الممتعة بالعلاقة. ولازم تفهموا بنهاية الفيديو انه الطبيعة الذكرية تختلف عن الطبيعة الأنثوية. يعني إذا الرجل هرب أو اختفى بدون سابق إنذار، فحاولي أنت تتركيه على راحته، بالأخص إذا ما كان في سبب. وإذا أنت كنتي متأكدة من مشاعر هذا الشخص، واستني يومين أو 3 أو 4 رح تلاقي هذا الشخص لحاله رجع لعندك، ويمكن كأن شيء لم يكن. فلازم تعرفي انه كان عنده احدى هدول الاسباب الستة اللي انا ذكرتهم بهذا الفيديو. بتمنى هذا الفيديو يكون نال اعجابكم، لا تنسونا بدعمكم. تحياتي لكم، بشوفكم بفيديو جديد.